مساء الخير أحبائي وأعزائي، كل عام وأنتم بخير، ويا رب دايما تكونوا في أحسن حال وأحسن خير. هناك الجهلاء، وهناك الحكماء، وهناك من لا يدرس، وهناك المثقف، وهناك الأبله، وهناك الناصح، ولدينا شخص، يعني نقدر نقول شخص جاهل لا يبقى شيء، ولكن ليس لديه علم ولا ثقافة، وهو رد عاجل على جهل عبد الله رشدي عقب ما قالوا عن آيات الكتاب المقدس والسيد المسيح. الأخ الجاهل عبد الله رشدي عقب ما قالوا عن آيات الكتاب المقدس ويدل على جهله، بيقول الرد على جهل عبد الله رشدي بنص قول السيد المسيح: يا أولاد الأفاعي. بيقول عبد الله رشدي إن المسيح شتم الفريسيين إنه وصفهم أولاد الأفاعي. تعالوا نشوف مدى جهله. في متى 12:34: يا أولاد الأفاعي، كيف تقدرون أن تتكلموا بالصالحات وأنتم أشرار، فإنه من فضلة القلب يتكلم اللسان. الخلفية الحضارية للنص. تعالى، يزعم البعض إن كلمة أولاد الأفاعي هي مجرد شتيمة دون النظر للمعنى أو حتى رؤية الآية كقطعة أدبية ذكية. فيجب فهم مفهوم الأفاعي والثعابين بشكل عام في مجتمع القرن الأول، فالمجتمع يتألف من بشر لهم خلفية يهودية، وحتى في الثقافة اليهودية كلمة الأفعى أو الثعبان لا تعتبر بطريقة سلبية. فعند النظر في آيات إنجيل متى نجد إشارة موجهة للمسيحيين من خلفية يهودية، فالمسيح ونصح تلاميذه إنهم يكونوا مثل الحياة والأفاعي. أول حاجة في متى 10:16، هذه الآيات مثال لمن يعتقد إن الكلمة تأتي بمفهوم سلبي أو إنها شتيمة، وكانت التعبير في الثقافة اليهودية لها معنى حسب السياق، وهذه الخصائص تنطبق على أيضا على الأسود والدببة والثعالب والكلاب. فالأسود يشار إليها كتابيا، فالأسد يستخدم إشارة إلى صفة يهوذا في تكوين 49:9. وأيضا هناك وجه إيجابي، فالمسيح في يوحنا 3:14-16 عن رفع الحية النحاسية وأشار إليها كرمز قوي للشفاء الواردة في سفر العدد 21:9. وكانت علاقة الإغريق ورؤيتهم للأفاعي والثعابين أكثر تعقيدا من اليهود، ففي الثقافة اليونانية التعبين صالح مقدس أو شرير مقدس، فحتى في شره ليس سيء فحسب، بل هو إله من الآلهة. والتعبان أيضا هو مثال للحكمة في أثينا والعالم الآخر، وهناك إله الشفاء اليوناني والدواء. ونجد أن بعض البطارقة تمسك عصا تحمل أسنان من الثعابين كرمز للسلطان الرعوي والحكمة والنشاط وربما الشفاء. فكلمة يا أولاد الأفاعي تشير بالأكثر إلى معنى رمزي بحسب سياق لوقا المجتمعي. فالشيطان في الفكر الكتابي هو رمز للحية، فطرح التنين العظيم الحية القديمة المدعو إبليس، والشيطان الذي يضل العالم كله طرح إلى الأرض وطرحت معه ملائكته في رؤيا 12:9. وقال الرب يسوع: أنتم من أب هو إبليس وشهوات أبيكم تريدون أن تعملوا، أي أنتم أبناء هذه الحية يا أبناء الشياطين. وفي كورنثوس: ولكنني أخاف أنه كما خدعت الحية حواء بمكرها، هكذا تفسد أذهانكم عن البساطة التي بالمسيح. وكان الشرير يشير إلى أنه ابن إبليس، سفر أعمال الرسل 13:10. وقال: أيها الممتلئ كل غش وكل خبث يا ابن إبليس يا عدو كل بر، ألا تزال تفسد سبل الله المستقيمة. رسالة يوحنا الرسول الأولى 3:8. من يفعل الخطية فهو من إبليس، لأن إبليس منذ البدء يخطئ، لأجل هذا أظهر ابن الله لكي ينقض أعمال إبليس. ففي سياق كلام المسيح الذي اقتطعه عبد الله رشدي اتهموا الفريسيين اتهامه انه يخرج الشياطين ببعل زبول، اما الفريسيون فلما سمعوا قالوا: هذا لا يخرج الشياطين الا ببعل زبول رئيس الشياطين. فسياق النص يوضح ربط المسيح انهم هم ابناء الشياطين، لانهم لا يقبلون عمل الله ويجدفون عليه. يقول: كانت الأفاعي بمثابة رمز مجازي للشر الشيطاني وأيضا النباتات السامة، فمن بداية التكوين رمزا لمجيء مخلصنا أنه سيأتي من نسل المرأة الذي سيسحق رأس الحي بينهم. ويتهمهم
ربنا انهم اشرار، ورد هذه الكلمات يوحنا المعمدان فان قلوبهم مليئه بالحقد ويتحالفون مع الشيطان لذلك كنز قلبهم شرير. وهذا الاسلوب قديما مستخدم في اشعياء 59: ها ان يد الرب لم تقصر عن ان تخلص ولم تقل اذنه عن ان تسمع، بل اثامكم صارت واصله بينكم وبين الهكم وخطاياكم سترت وجهه عنكم حتى لا يسمع، لان ايديكم قد تنجست بالدم واصابعكم بالاثم، شفاهكم تكلمت بالكذب ولسانكم يلهج بالشر. ليس من يدعو بالعدل وليس من يحاكم بالحق، يتكلمون على الباطل ويتكلمون بالكذب. قد حبلوا بتعب وولدوا إثما، فقسوا بيض أفعى ونسجوا خيوط العنكبوت. الأكل من بيضهم يموت التي تكسر وتخرج أفعى. بيض الأفعى هنا يشير إلى أن بيض مميت حسب النص وإلى الشر. ووصف المسيح أن فيض قلب الفريسيين شرير. إذن وصف المسيح الفريسيين بكونهم أولاد الأفاعي، أي أنهم أبناء الشيطان، لأنهم تكلموا بالغش إنه يخرج الشياطين ببعلزبول حسب سياق النص. ولكن عبد الله رشدي دائما يتحفنا بجهله أو بيتحف الناس بجهله ليكون للبركة، نقرأ عن فريق اللاهوت الدفاعي. وخبر آخر وهو خبر بيان عاجل لجمهورية مصر العربية بعد تفجير مسجد ووقوع أكثر من 200 قتيل. الحقيقة بيان عاجل أدانت مصر التفجير الإرهابي الذي استهدف مسجدا في مدينة بيشاور الباكستانية ونتج عنه سقوط عشرات القتلى والمصابين. وقال ببيان صادر عن وزارة الخارجية: تدين جمهورية مصر العربية اليوم 4 مارس الجاري بأشد العبارات التفجير الإرهابي الذي استهدف مسجد بمدينة بيشاور الباكستانية وأسفر عن مقتل وإصابة العشرات. مصر تعرب عن تعزية لحكومة وشعب باكستان، وتعرب مصر حكومة وشعبا عن خالص تعزية وصادق مواساتها لحكومة وشعب باكستان الصديقة وتمنيتها بسرعة الشفاء لكل المصابين، مؤكدا تضامنها ووقوفها مع باكستان في مواجهة الإرهاب بكافة أشكاله. طالع الخبر: قالت الشرطة الباكستانية أن انتحاريا استهدف مسجدا شيعيا في مدينة بيشاور شمال غرب البلاد، مما أسفر عن مقتل ما لا يقل عن 56 مصليا وإصابة 200 شخص، عدد كبير منهم في حالة حرجة، وذلك في أحدث إحصائية بشأن العدد القتلى في الهجوم الذي وقع خلال صلاة الجمعة، بحسب ما نقلته شبكة ABC نيوز الأمريكية. بينما قال مسؤولون في المستشفى إن انتحاريا فجر نفسه داخل مسجد للمسلمين الشيعة في مدينة شمال غرب باكستان مما أسفر عن مقتل ما لا يقل عن 57 مصابين وإصابة 200 شخص. ولفتت ABC نيوز إلى أنه لم تعلن أي جماعة مسلحة مسؤوليتها عن الهجوم، إلا أن تنظيم داعش الإرهابي وحركة طالبان الباكستانية سبق لهما تنفيذ مثل هذه الهجمات، موضحا إلى أن حركة طالبان الباكستانية وهي جماعة مسلحة منفصلة عن طالبان في أفغانستان نفذت هجمات مماثلة في الماضي في المنطقة الواقعة بالقرب من الحدود مع أفغانستان المجاورة. متحدث بأحد المستشفيات: عديد من الجرحى في حالة خطرة، وبحسب المتحدث في المستشفى عاصم خان فإن العديد من الجرحى في حالة حرجة، فيما تناثرت الشظايا في عشرات الضحايا وبترت أطراف العديد منهم، وأصيب آخرون بجروح بسبب الأنقاض المتطايرة. وقال قائد شرطة محمد إعجاز خان أن العنف بدأ عندما فتح مهاجم مسلح النار على الشرطة خارج المسجد في مدينة بيشاور القديمة، وقتل شرطي بالاشتباك وأصيب شرطي آخر، ثم ركض المهاجم داخل المسجد وفجر حزامه الناسف. وقال معظم جاء أنصار كبير مسؤول الشرطة بإقليم أن الانتحاري وضع أبوة ناسفة قوية على جسده مليئة بالمتفجرات ب5 كيلوغرامات 12 رطل، وهذا من الوطن. أحبائي وأعزائي، مع كل تعزيتنا لكل المتوفيين ونطلب الشفاء لكل المصابين. جعل الله مصر ذخرا وأجمل شيء مصر العزيزة. يا رب ابعد عننا الغلاء والوباء، وابعد عننا كل مرض، وابعد عننا الشيطان الشرير والجهلاء مثل محمد رشدي وغيره. شكرا لكم أحبائي وأعزائي، ولا تنسوا الاشتراك بقناتي قناة الملك الأمين، مع حب واعتزازي لكل مشتركي القناة. سلام الرب يكون معكم، آمين.
مساء الخير أحبائي وأعزائي. أنا بشكر كل مشتركيني ومحبيني، وبنزل كل التعليقات سواء فيها مدح أو شتيمة أو إهانة. الناس اللي بتقول إن أنا بستغل المصايب اللي بتحصل للمسيحيين عشان من أجل الشهرة، أولا أنا بجيب من مواقع حقيقية وحاجات بتحصل حقيقية، سواء الأخ مينا بتاع أكتوبر اللي قالوا إن هو كان ضعيف البصر ووقع في بئر مصرفش. عايز أقول لكم إن دي حقيقة، ممكن يكون وقع لسبب معين. إن أنا وأنا ماشي في الشارع النهاردة يعني لاحظنا إن في فعلا بلاعة نصها مكسور، وبدون ما اخد بالي وانا راجل ليا نظري قوي كنت يعني ممكن اقع في هذا البئر المصرفي. مش كل حاجة نقول ده فكر داعشي، فكر اخواني، اصل قتلوه، اصل عملوه. مفيش داعي لكل الكلام دوت، ولا نتهم الدولة فيها وما يكفيها عندها كفاية الغلاء والوباء اللي احنا عايشين فيه، وحالة الفقر المدقع اللي وصل له الشعب، معظم الشعب المصري اللي أصبح بيعاني من الغلاء الرهيب قوي. كل اليوم أسعار بترتفع، والتجار الجشعين بيستغلوا هذه الفرص. وبالرغم من كل الكلام دوت إن الدولة بتحاول إنها تعمل توازن لهذا الكلام، لكن طبعا إحنا عارفين إن نسبة كبيرة قوي من الشعب المصري بيعاني وهو تحت الفقر. فلازم إحنا نبقى دايما نحس بنفسنا، وربنا حذرنا وبفيروس كورونا، والناس كلها بدأت تنضم وتتضرع وتقول يا رب، ولكن عادت ريما لعادتها القديمة. أخبار مش تمام اللي حصل. طبقا لمراجعة الكاميرات، أخونا مايكل لويز بيقولوا إنه قفز في هذا النيل. ولماذا؟ هل الكلام ده حقيقي؟ أسرة تتدمر بسبب هذا الكلام؟ أعتقد صدرت أنباء إنه بعد مراجعة الكاميرات في مكان حادث مايكل لويز تبين أنه تحرك بالسيارة أعلى كوبري الساحل ونزل قفز فيه، وفي هذه الحال فهي ثالث حالة سيئة هذه السنة. وفي جانب آخر، كشفت ناجي إلياس إحدى أقارب الشاب القبطي المسيحي مايكل لويز تفاصيل العثور على جسده من خلال حسابها الشخصي على موقع التواصل الاجتماعي فيسبوك. بتقول مايكل لويز لقوه في قاع النيل مش مقتول، محدش عارف لسه تفاصيل، وهو يبقى ابن خال بابا، بس فلوسه وحاجته موجودة وعربيته كمان. وبتقول منهم لله هنفضل لإمتى كده، واحنا ليه بنتهم الناس التانية. ونشر مستر أمير مصدر مقرب موثوق منه عبر حسابه الشخصي على موقع التواصل الاجتماعي فيسبوك صورة هذا الشاب المختفي مايكل لويز، وكتب عليها مايكل لويز وجد وعلامات استفهام. سيناريو الخطف والترويع والتهديد والقتل مستمر بكل ألوانه. من هو وراء قتله؟ من وراء قتل مينا؟ الأمر الآن تحت يد النيابة، ورب الحالة شايف وعالم، وهو القدير يرد دم أولادنا. وأضاف هذه الجريمة والإرهاب لا يخرج إلا من تحت يد عناصر الإخوان والدواعش، العناصر النائمة لصنع بلبلة وكسر الثقة بين المواطن والدولة. وعلق أحد الأشخاص بكنيسته قائلا الخبر صحيح، مستر أمير مش بينزل خبر غير لما يكون متأكد منه. ليه دايما بنبص ونشوف إن هو ده الحدث الخطأ؟ هل كل إنسان بتبحث عنه الإخوان هل هذا شخصية عامة من أجل أو شخصية مرموقة لهذه الدرجة، لدرجة إن الإخوان أو الدواعش يتفرغوا لهذا الأمر؟ مينا اتقال عنه إنه كان نظره ضعيف وما كانش بيشوف وسقط في البئر. الأستاذ مايكل لويز
قد يكون شخصية معروفة بالنسبة لأهله وأقاربه، ولكن هو ليس شخصية عامة مسيحية، ليس هو البابا أو قديس، أو ليس هو أسقف معروف، إنما شخص قد يكون ربما شخص يعني هادي ووديع وكل هذا الأمور، ولكن لا ينتج عن ذلك أن يكون حدث إرهابي. أحبائي وأعزائي، أرجو من كل إخوتي ألا ننشر أخبار كاذبة وأخبار ضدة، لأن كل ده بيأثر على الدولة وبيأثر على الوحدة الوطنية. وإن إحنا نعمل حاجة فتنة طائفية بسبب أحداث شخصية أو أحداث عادية زي الموضوع اللي حصل في المنيا، ده موضوع، وزي ما قلنا موضوع طار صقر حصل. وطبعا 6 أغبياء، 6 يعني ما عندهمش قلب ولا وعي يقوموا بالطار ويقتلوا 3 أشخاص مسيحيين في المنيا، ونيجي نقول أصل المحافظ، أصل الوزير، أصل دولة، أصل مش عارف إيه. طب ده طار، إيه علاقة الدولة بالطار اللي حصل؟ إيه علاقة الوجود نقول إنهم دول 3 أشخاص مسيحيين، 3 اتقتلوا من 6 أشخاص مغفلين، 6 أشخاص مضللين، 6 أشخاص جهلة. وده اللي ورا الموضوع ده كله بالأكتر الجهل، عدم وجود الثقافة، عدم وجود العلم، نتيجة إن في ناس كمان بتعلمهم الغلط، فالمبادئ والأخلاق ما بقتش موجودة. عشان كده لازم نرسخ في أولادنا الأخلاق، ونرسخ في أولادنا الأدب، ونرسخ في أولادنا احترام الصغير قبل الكبير، عشان تبقى دولة منظمة ودولة كبيرة. الله المحب، الله العادل علمنا ان احنا نقول ايه؟ احبوا اعداءكم، باركوا لعينيكم، احبوا الذين ابغضوا اليكم. السيد المسيح رب المجد تحمل العذاب والألم والشتيمة والإهانة، واحنا في ايام صوم مقدس، الصوم الكبير اللي كلنا بنتمتع فيه، وبنحاول نرفع ارواحنا وبنرفع قلوبنا لربنا ونقول له يا رب خليك معانا في كل وقت وكل ضيق. انا واثق تماما احبائي اعزائي ان احنا ان شاء الله هنكون بلد كويسة طول ما انت قريب من ربنا. هتحس واكيد هتلاقي ان في اخبار سارة حلوة هتجيلك. ثق تماما، كن قريب من ربنا تماما وتضرع اليه وقول له يا ربي أين هي قلوبكم؟ نقول له هي عند الرب. أنا مش بوعظكم ولا بقول حاجة جديدة، لكن أنا بطلب منكم إنكم تكونوا دايما في أحسن خير وأحسن سلام. شكرا لكم أحبائي وأعزائي، وأتمنى لكم كل خير وسلام. يا رب تكونوا في أحسن خير. سلام الرب يكون معكم، آمين. لا تنسوا اشتراككم في قناة الملكة والأمير. صباح الخير أحبائي وأعزائي، مع قناتكم قناة الملكة والأمير. الحقيقة الأمر أصبح يعني حاجة مؤسفة للغاية، حاجة مخجلة للغاية لما يحدث في المنيا حتى الآن. منذ البدء والمنيا فيها يعني تعصب وتحزب وحاجات غريبة جدا جدا، وكل محافظ يجي في المنيا مش قادر يسيطر. أنا عارف إن المنيا هي عروس النيل وأكبر محافظة في المحافظات، يعني مساحتها كبيرة جدا جدا وبتشغل ناس، وللأسف مفيش يعني التعليم بسيط. وعايز أقول لأ، مش التعليم، الجهل، التخلف مازال موجود، والتعصب مازال موجود. وبيان عاجل من الداخلية بعد ما حدث لهؤلاء الثلاثة الأقباط واللي عملوا في جسمهم. خصومة سرية وراء الواقعة الداخلية تكشف تفاصيل تداول بما حدث لجسد هؤلاء الأشخاص المسيحيين. كشفت الأجهزة الأمنية بوزارة الداخلية تفاصيل ما تم تداوله على بعض المواقع الإلكترونية بشأن قيام بعض الأشخاص بالتمثيل بجسامين آخرين على خلاف الحقيقة. إزاي؟ بالفحص تبين عدم صحة ما تم تداوله، وأن حقيقة الواقعة تتمثل في أنه
تبلغ لمركز شرطة ملاوي من الأهالي بالعثور على جثامين 3 أشخاص مصابين بطلقات نارية داخل قطعة أرض زراعية مملوكة لهم. وعلى الفور تمكنت الأجهزة الأمنية بالمنيا من تحديد وضبط 6 أشخاص مقيمين بدائرة مركز شرطة ملاوي لقيامهم بارتكاب الواقعة داخل قطعة الأرض المشار إليها لسابقة وجود خصومة ثأرية مع عائلة المجني عليهم، وبحوزتهم 2 بندقية آلية، 2 بندقية خرطوش، عدد من الطلقات مختلفة الأعيرة، 3 خزينة آلية، فرد خرطوش، سلاح أبيض سنجة. واضح إنهم اسم يعني حاجة غريبة أوي كل الأسلحة دي، والشرطة لا تعلم بهذا الشيء. وبمواجهة المتهمين اعترفوا بارتكاب الواقعة بسبب خلاف ثأري بين الطرفين، وأنه لم يتم التمثيل بجثمان المجني عليهم. يا حرام، يعني هو الفكرة أو المشكلة إنهم ما مثلوش بالجثامين بتاعتهم. وتمكنت الأجهزة الأمنية بالمنيا من تحديد وضبط 6 أشخاص مقيمين بدائرة مركز شرطة ملاوي لقيامهم بارتكاب الواقعة داخل قطعة أرض المشار إليهم لسابقة وجود خصومة ثأرية مع عائلة المجني عليهم، وبحوزتهم 2 بندقية، 2 بندقية آلية، 2 بندقية خرطوش، عدد من الطلقات. وزي ما قلنا وبمواجهتهم اعترفوا بارتكاب الواقعة بسبب خلاف ثأري ولم يتم التمثيل بجثمان المجني عليهم. وهذا نقلا عن جريدة رسمية، جريدة الجمهورية. يا موضوع يعني حاجة غريبة جدا جدا. يعني عايز اقول ان برضو ما زالت المواضيع فيها نوع من التعتيم زي ما حصل مع مينا وحصل مع غيره. انا مش عارف لحد امتى هنقدر نقول الكلام الحقيقي. كمان عندنا بيقول لك كشف حقيقة التمثيل. كشف حقيقة التمثيل هتكشف لي ايه؟ كشف طبي يعني ولا ايه؟ ما علينا. طب يا عم عايز تقول ايه تاني؟ بيقول لك كتب الأخ علاء عمران، طبعا علاء عمران لازم يشهد لأهله، كشف الأجهزة الأمنية بوزارة الداخلية ملابسات ما تم تداوله على بعض المواقع بشأن قيام بعض الأشخاص بالتمثيل، وبالفحص تبين عدم صحة ما تم تداولهم، وتتمثل في أنه تبلغ لمركز الشرطة وعلى الفور تمكنت. ونفس الكلام واضح أنه كوبي بيست. وأضاف أنه تم بالفحص تبين عدم صحة ما تداوله، تتمثل في أنه تبلغ لمركز الشرطة. ونفس الكلام، مفيش أي جديد ومدى التعتيم. القصة الحقيقية لراهب عاش لمدة 400 سنة، هل الكلام ده حقيقي ولا مش حقيقي؟ ظهرت مؤخرا شائعات مريبة عبر مواقع التواصل الاجتماعي حول راهب مسن وصل سنه ل 399 عام، واصطحبت تلك القصة المروجة عبر السوشيال ميديا صورة لشخص مسن للغاية يقال انه عاش حوالي 4 قرون من الزمن. وزعم رواد السوشيال ميديا ان هذا الشخص راهب بوذي عاش من 1623، هو نفس القرن الذي توفات فيه زوجة ويليام شكسبير وهذا الراهب. وبحسب صحيفة ديلي ستار لم تدم هذه الشائعة كثيرة بعد أن ظهرت شائعات زائفة أخرى حول هذا الراهب، حيث قال آخرون أن هذا الشخص راهب يصل عمره ل 163 سنة. فيما أفادت الصحيفة إن إذا كان هذا الراهب قد عاش حوالي 400 سنة على هذا الكوكب، فسيكون العلماء متحمسين لاكتشاف أسرارها والمؤرخين البائسين لتوثيق آرائها حول أي شيء من الثورة الفرنسية إلى اندلاع الحرب العالمية الأولى. بينما يعتقد بعض العلماء أن الحد الأقصى لعمر الإنسان هو 150 سنة وفقا لإحدى الدراسات. وأوضحت الصحيفة أن هذا الشخص المعمر يدعى لوانغ فويا أي لون وانغ تا، هو راهب بوذي يشاع أنه عاش إما 163 أو 399 لكنه في الواقع 109، وإنه يعيش في تايلاند. وانتشرت مقاطع فيديو خاصة به على نطاق واسع حيث شوهد وهو نائب وبجانبه فتاة تصلي من أجله راهب. وأشارت الصحيفة إلى أنه يزال أمام لوانغ فويا طريقا طويلا ليصبح أكبر شخصا معمرا على وجه الأرض. وأفادت الصحيفة أن أكبر معمرة على الإطلاق عاشت حتى 122 عام أو 164 يوم،
وهي الفرنسية جين كلمنت، وأكبر معمرة على قيد الحياة حاليا هي اليابانية كين تانك البالغة من العمر 119 سنة، والتي ولدت في 2 يناير 1903. المواضيع صراحة حاجات غير واقعية، وحاجات كده بحس انها يعني مؤلفة عشان زي ما بيقولوا ايه، الكلام يكتر والكلام يتقال. لكن طبعا انا مش مع كل الكلام دوت ولا اي حاجة. طيب، بيان عاجل لجمهورية مصر العربية تعلن لمن صوتت. احبائي الاعزاء، صباح الخير احبائي واعزائي من قناتكم قناة الملكة والامير التي تعشق كل مشتركيها وكل محبيها. اشكركم على محبتكم وعلى كلامكم الجميل اللي بتطرحوه في التعليقات. الحقيقة كل يوم بيظهر في اخبار جديدة، وانا بحاول دايما اجيب الاخبار اللي انتوا بتهتموا بيها. النهاردة من مطرانية بورسعيد في اول رد على ظهور نور من ايقونة السيدة العذراء. يا ترى هذا الكلام ده حقيقة معجزة ولا بدعة ولا خرافات ولا ايه بالظبط؟ طبعا معجزات السيدة العذراء وظهورها زي ما ظهرت في الزيتون وظهرت في الوراق وظهرت في شبرا. العذراء لا محال انها بتظهر، دي ام النور، دي السيدة العذراء اللي الاسلام قال ولقد اصطفاها بين نساء العالمين، يعني ربنا اختارها اطهر السيدات في العالم كله. وبعد تداول رواد مواقع التواصل الاجتماعي مقطع فيديو يظهر فيه أيقونة السيدة العذراء مريم بكنيسة الأنبا بشوي ببورسعيد وهي تشع نورا، جاء أول تعليق من مطرانية بورسعيد على ظهور هذا النور من أيقونة السيدة العذراء. وأكد القس أرميا فهمي المتحدث الإعلامي لمطرانية بورسعيد أن هذا الحدث حقيقي وليس شائعا، وأضاف: حدث ذلك في يوم الجمعة الماضية 25 فبراير 2022 أثناء زيارة رحلة من الإسكندرية إلى الكنيسة ببورسعيد، وكانوا الزائرين وقتها يرتلون تمجيد للسيدة العذراء مريم أمام الأيقونة. وعندما قام أحد الأشخاص الزائرين بتصوير مقطع فيديو بهاتفه ظهر نور شديد من أيقونة السيدة العذراء في الفيديو بشكل قوي. واختتم القس أرميا فهيم كلامه قائلا: حتى الآن ما زلنا نبحث في الأمر ونبحث عن الشخص الزائر صاحب الهاتف المحمول، وأشار إلى أن الحدث حقيقي والفيديو حقيقي وقد أخذوا بركة كبيرة من هذه الأيقونة. وفي جانب آخر السيدة العذراء مريم شافت سيدة عراقية مسلمة وعادت كليتها سليمتان. والمعجزة هي أنه في يوم 10 يناير سنة 96 ذهب أبونا بشوي كامل للندن حتى يتعالج، ودائما كان يهتم في كل مكان يذهب إليه أن يمجد للقديسين ويزين أيقونة السيدة العذراء بالورود رغم آلامه الشديدة. كمان يعني الكلام ده كلام رائع جدا جدا، واحنا عارفين ان السيدة العذراء بتعمل معجزات كتيرة وحاجات رائعة جدا جدا. عندنا صباح الخير احبائي واعزائي، كل عام وانتم بخير. جريمة بشعة، مقتل 3 أقباط مسيحيين بملاوي وتقطيع جثثهم بالساطور واحتفال الجناه بالطبل. هذا امر مؤسف جدا. الجريمة البشعة، مقتل 3 مسيحيين بملاوي وتقطيع جثثهم بالساطور واحتفال الجناه بالطبل. روى عصام يوسف ابن الضحية الجريمة التي هزت قرية إفشادات مركز ملاوي محافظة المنيا، التي تم فيها مقتل 3 أقباط مسيحيين وهما يوسف وعفيف يوسف وبشرى يوسف، وتم التمثيل بجثثهم، وكل ذلك بداعي الأخذ والصقر منهم. وبعد مقتلهم بإطلاق النار ظلوا يرقصون على جثثهم. ماذا حدث في هذه الحياة؟ وأضاف عصام قائلا إن والده وشقيقه وعمه تعرضوا للهجوم من قبل الجناه أثناء عملهم بالزراعات بالأسلحة الآلية، ثم مثلوا جثثهم باستخدام الأسلحة البيضاء والساطور. والجناه الذين فعلوا ذلك هم 6 أشخاص يقومون بقرية جعوير، وقطعوا جثث المقتولين الأقباط بالساطور وعادوا إلى قريتهم وهم يحتفلون بأخذ الصقر. وأكد عصام أن والده وشقيقه وعمه لا يعلمون بشيء عن هذا الصقر الذي يقول عنه الجناه، وأشار إلى أن هذا الصقر وقع منذ 70 عاما، ووالده وقتها كان طفلا وحدث لهم جريمة بشعة. وحولت قرية أفشادات مركز ملاوي محافظة المنيا لصراخ وعويل، بالأخص أن شقيقه
متزوج ولديه 6 أبناء. واختتم عصام أن أحد الجناه عندما ارتكبوا هذه الجريمة سلم نفسه للشرطة وقال لهم إنه قام بذلك بمفرده حتى ينتقم للثأر منهم، ولكن أهالي قرية إفشالات مركز ملاو محافظة المنيا شاهدون على أنه كانوا 6 أشخاص وما فعلوا ودمروا 3 أسر دون ذنب ودون أن يعلموا أي شيء عن الثأر. هي دي المنيا، وهي دي الحقارة، وهي ده الشعب المنياوي، الشعب الحقير اللي ما عندوش أي نوع من يعني أقول إيه، ما عندوش أي نوع من الإحساس ولا عنده نوع أي حاجة محترمة. يعني الشعب المنياوي، أنا مش عايز أقول شعب لأن المنيا فيها ناس كتير محترمة، لكن الناس السفلة اللي بيعملوا كده دول أكيد ما يعرفوش ربنا. عاجل جدا مقتل 5 أشخاص في إطلاق نار داخل كنيسة بالولايات المتحدة بينهم أطفال. عاجل جدا مقتل 5 أشخاص في إطلاق نار داخل كنيسة بالولايات المتحدة بينهم أطفال. أعلنت الشرطة الأمريكية اليوم الثلاثاء مقتل 5 أشخاص من بينهم المشتبه به في حادث إطلاق نار داخل كنيسة في ساكرامنتو بكاليفورنيا. وقالت الشرطة الأمريكية أن المشتبه به في حادث إطلاق النار من بين القتلى بالإضافة إلى أطفال 3 جميعهم أقل من 15 سنة. وبدأ الحادث قبل الساعة 5:30 صباحا مساء اليوم الاثنين بتوقيت الولايات المتحدة الأمريكية، عندما تم استدعاء الضباط عقب إطلاق نار داخل كنيسة في ساكرامنتو التي تقع عن طريق كذا. وأشارت التقارير أن ذكر بإطلاق النار على 5 أشخاص على الأقل. وأكدت إدارة الأسواق مقتل 5 أشخاص عدد الضحايا بينهم طفل. ولم تؤكد الشرطة بعدد العدد الدقيق للضحايا. وقد نشرت أيضا جريدة الوطن عن تلك الجريمة: أب يقتل أطفاله 3 ثم ينتحر في كنيسة الأمريكية بالولايات المتحدة ويقتل 5 أشخاص. قتل 4 أشخاص بينهم 3 أطفال نتيجة حادث إطلاق نار في مبنى كنيسة بمدينة ساكرامنتو بولاية كاليفورنيا الأمريكية. وأشارت قناة CBC الأمريكية نقلا عن الشرطة المحلية إلى انتحار مطلق النار ضحية 5 لا تتوفر معلوماته عنه. وقال مكتب شريف مقاطعة ساكرامنتو أن أبا أطلق النار وقتل أطفاله 3 داخل الكنيسة قبل أن يطلق النار ويقتل نفسه مضيفا أن هناك ضحية 5 لكن لا توجد معلومات معروفة عنها. رحم الله مصر، رحم الله كل من عاش بها. وخبر أخير وهو موعد زيادة أسعار السجاير المحلية. أعلنت شركة الشرقية إيسترن كومباني عن زيادة أسعار منتجاتها من السجاير على أن يتم اعتبار من اليوم الثلاثاء اليوم الأول من 1 مارس 2022، وذلك بقيمة جنيها واحدا. وجاءت ذلك الزيادة استكمالا لقانون التأمين الصحي الشامل. وأرسل صدى البلد أسعار السجاير قبل الزيادة، وبعدها ارتفع سعر مونديال أحمر أزرق سيلفر من 20 إلى 21 جنيه، وسعر مونديال سويتش مونتول من 23 ل 24، وسعر كليوباترا بوكس 10 من 10 جنيهات إلى 11 جنيه ونص. ارتفع سعر سجاير بوسطن وبلومونت من 18 إلى 19 ونص، وسعر كليوباترا كينج سايز من 17 إلى 18 ونص. ارتفع سعر سجاير كليوباترا سوفت كوين